السلام عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد على قناه نبيله ميكاب. تابعوا الحلقه من الاول حتى الاخر، غادي يكون فيديو خاص بالمكياج سواغي شارجي شويه ولا العروس. تابعوا الحلقه من الاول حتى الاخر، وبيان سور كنتمنى تخليو لي كومونتير زوينين ديالكم ولي لايك ديالكم وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم مع الحباب ديالكم. وكنتمنى الفيديو يعجبكم وخليكم معايا وتابعوا الخطوات كاملين وخليكم معايا. الوغ البنات، كيف عودتكم كنبداو ديما بالكونسيلير فوق العينين، كنطابوطيو بالبيوتي بلاندر باش كنحيدو داك الاكسي. واليوم مكياج غادي يكون مكياج نيود شارجي شويه، بالنسبه ممكن يدار الخريجه هكا سواغي عريضه في شي عرس ولا يعني عروسه، او يعني ممكن يدار لجميع المناسبات. فتابعوا معنا المراحل وشوفوا معايا الخطوات. وكيف كتشوفوا دابا درت لي كولور فونسي المارون ديغرادي ديال المارون وبلي باليت بيان سور ديال هدى بيوري. وبيان سور كان استومبيو بالبانسو كيف العاده ضروري باش كيخرج لنا المكياج كيكون يعني مكياج دخاني. كنحاولوا استومبيو مزيان باش كيتميلونجاو لي كولور اللي كنحطو. يعني ديجا حطينا دو كولور وزدنا تروازيام كولور اللي كتكون في لا كولور شويه بيش او غوزي باش كنحاولوا نبينوا العين. وهذا المكياج كيصلح للعين اللي كتكون العين الكبيره تبارك الله، كتكون عين كبيره ما شاء الله. الوغ كيف كتشوفوا من بعد درت لا كولور نوار باش كنحاولوا في لا بوبيير موبيل هكا باش يعطينا واحد ليفي شويه فومي و ان ميم طون كيجي بور لي سواري. الوغ كنبقاو نطابوطيو مزيان لي كولور باش كيتحط لا كولور مزيان في لا بوبيير موبيل كيف قلت لكم ببانسو سبيسيال ديال لي فار ا بوبيير. والبنات اللي سولوني على لي فورماسيون ديال ماكياج بروفيسيونيل، رحنا ديجا بدينا لي فورماسيون ومرحبا بالناس اللي بغاو يتقيدوا معايا. مرحبا بكم بور فورماسيون ميكاب بروفيسيونيل ميكاب ليباني. مرحبا بكم، دخلوا عندي الخاص على الانستغرام ومرحبا بكم يعني ونفسر لكم نوضح لكم المعلومات وشنو كنطلبوا كل شيء. كيف شفتوا دابا درت لا كولور ديال ايغيزي في لا كولور دوري غادي البرونز، وخدمت ليها دابا الحجبان ديالها، طراسيت لها الحجبان على حسب لا فورمولوجي ديال الوجه ديالها. بيان سور كان بالكرايون ديال الوجه اللي كيعجبني بزاف، كيتراسي كيعطي واحد ليفي ناتوريل. وبيان سور هذا المكياج هذا كيبغي الايلاينر اللي درتو له شويه طويل اللي هو تا الشكل ديال العين ديالها باش هو عينيها تبارك الله كبيبرين مي الايلاينر كيجيها زوين. بيان سور درت لها لي فوسيل، كندير الماسكارا باش كنجمعوا بين لي فوسيل وبين لي سيل ديالها باش كيبانوا ناتوريل. وصافي نظفنا البشره مزيان. بيان سور كيف كتولفتوا يعني في لي فيديوهات ديالي كاملين ضروري كنظفوا البشره من بعد كنساليو العينين وكنديروا لا كريم دو باز اللي هي مهمه ضروريه في المكياج. لا كريم دو باز ان شاء الله مازال عندي لكم فيديوهات اخرين نهضر لكم عليها اللي كتخلي كتثبت المكياج، كتحمي البشره من لو برودوي ديال الفون دو تان. كتخلي الفون دو تان كيبقى مده طويله يعني كيصبر، وكتحمي البشره يعني من كثره المكياج وكل شيء. الوغ كيف شفتوا دابا درت ليها الكوريكتور لا كولور اورانج باش من لا باليت ديال اناستازيا باش ندرقوا الهالات السوداء. ابري درت ليها الفون دو تان ديال كريولون اللي هو بروفيسيونيل، يعني فون دو تان اللي كيعجبني بزاف في الخدمه بالنسبه للعريسات او بالنسبه يعني لي زانفيتي تا هما.
كنحاولوا نخدموا الوجه كامل بيان سور بالبانسو بروفيسيونيل باش كنمشيو على حسب الوجه كامل كنقادوه. الوغ كنديروا بالبيوتي بلاندر كنحاولوا نحيدوا ليكسي ديال الفون دو تان وكنحيدوا داك الخطوط الرقيقه اللي كتكون بالبانسو، حيت البانسو ملي كنيطاليو بالبانسو بيان سور كيف كتعرفوا كيخلي لنا واحد الخطوط رقيقه ما كيدمجش لينا مزيان بحال البيوتي بلاندر. وكنطابوطيو مزيان باش كنحيدو ليكسي وهكا كما كنساوش الودينات العنق وكلشي باش كيجي ليفي ناتوريل في الفون دو تان وما كيبانش ان يعني طبقه سميكه في الفون دو تان، كتجي طبقه ناتوريل وكيجي زوين. قفزتها شحال ضحكنا هنايا. المهم معليناش درت ليها الفيكساتور باش قبل ما كندير انا لا بودغ كندير فيكساتور هي الاولى كنخلي حتى تينشف عاد كندير لا بودغ اللي هي من الكريولون حتى هي. الوغ درت لها دابا درت البانانا باودر تحت العينين بلاصه ديال فين كنا درنا الكونسيلر باش نحيدنا الهالات كنعطيو الاضاءه تحت العينين مزيان. صافي خديت هاد لا كولور بوردو من لا باليت ديال ديور درت ليها الخط ديال تحت العين رسمت ليها به يعني لا كولور بوردو كيعطي زوين حسن من لا كولور نوار. انا كنميلونجي بين النوار وبين البوردو باش كيعطينا واحد لا كولور فومي. ابري كتشوفوا درت لها الكونتورينغ بلا باليت يالاندوان اللي كتاهي زوينه صراحه زوينه استعملتها وخدمت بها با مال دو فوا. درت لها الكونتورينغ على حسب لا فورمولوجي ديال الوجه ديالها. وهكا لو ني حتى هو كنخدموا الانف كنخدموا الجبهه يعني الكونتورينغ البلايص كلهم اللي كنبغيوهم نضعفوهم او نصغروهم كنخدموهم، والبلايص اللي كنبغيو بالمغلوق باللون المغلوق يعني اللون البني، والبلاصه او لي زون اللي كنبغيوهم يبانوا يبرزوا اكثر كنديروا لهم لا كولور كتكون اللون مفتوح. وباش ما نساش كنشكر الناس اللي التحقوا بالقناه ديالي نبيله ميكاب، كنشكركم بزاف على المشاركه ديالكم وعلى الحضور ديالكم والتعاليق الزوينه ديالكم، وكنتمنى يدوم التواصل بيناتنا ان شاء الله وديما تبقاو متابعين القناه ديالي وحتى تكبر بكم ان شاء الله يا ربي. الوغ كيف كتشوفوا درت ليها الفاراجو لا كولور بيش اللي انا كتعجبني بزاف في لي بوميت ديالها كيجي داك الفاراجو كيجي فوق من الكونتورينغ يعني الكونتورينغ كيكون الوسط والفاراجو الفوق. وبيان سور كنحاولوا نديروا لي كوتي اللي هما بالبانسو يكون نظيف. انا كيعجبني البانسو يكون نظيف كنبقاو نستومبي داك الفاراجو داك الشيء كله الميلانج ديال الكونتورينغ كله كنديرو بالبانسو يكون نقي باش كنزيد استومبي مزيان الخدمه ديالي.